انا شفتك في بونبونيرا لابس اللعيبة ديال بوكا وكذا، صافي قلت هذا حقق le rêve ديال 99% ديال المغاربه. قلت ما كنعرفوش هادشي اخي مباراه بدوي في باريس. با با با، واحد منكم غادي نخسر، غادي ندور معاه كازا كاملة في الفان ملي غادي يكمل ان شاء الله. ونتلاقى بواحد الاستاذة امريكانيه نصف عطينا التليفون، هذا راه ماشي كنافه. ولكن كان البوليس حدا مورا contrôle الثالث. درت لداك التليفون ماخ. من هو امين بالغازي؟ لا شيء. راه واخا تكون ماشي في مروكو، واخا تكون في VIP ديال المروكو. Pour moi un des meilleurs conseils، والله الا كنقولها لك بحال هكا حيت راه بصح. اتفق يكون عندك شي اربعة بحال مامبا في غدا موريزكو. درنا accident انا وعبيد. طوموبيل؟ راجعين ويدير الطوموبيل رو رو، دار جوج دورات ويدير بواق. اليوم واحد الفطور زويون لبناني وغادي نستقبلوا واحد l'humoriste زويون اللي كاين الضحك والنشاط في هذا الفطور. صراحة ما كنعرفش نصوب لبناني، donc كوموندينا شي حاجه، ولكن كوموندينا شي حاجة صحية بعدا. انتوما كنسخن انا داكشي كامل في ال air fryer، ماشي دير لي داكشي في المقله والزيت وزيد هادي وزيد هادي، لا دير داكشي كامل في ال air fryer. فيه شي شوية الزيت حيت صوبوه في ال restaurant، ولكن ماشي مشكل، حنا نسخنوه في ال air fryer. مرحبا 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 مرحبا. انتوما بك كلشي بخير؟ Ouais. السلام عليكم. Ça prépare. Ça prépare, ça prépare. باقي لي شي شوية. شنو باقي؟ باقي لي شي سنوات. خويا بغيت نهنش. لا جيتي 5 دقائق قبل وجيتي 5. دابا انا هضرت عليكم على داك الوقت ديال المغاربة اللي كيجيو معطلين. هو راه جا قبل. Attention، قال لي اجي 7 الله 18:45. اها هو جيت ايوا كاون وقتها خرج من الدار. واحد. اخليك اخليك. جيتي مغربي جاك بكري. واه زوينة زوينة زوينة، والله لا زوينه. باقي توجد شي حاجة؟ ها باقي خصني. شنو خصك؟ انا بغيت نمشي نضرب شي تفوله. لا لا لا. نضرب شي تفوله ونجي. اجي اجي اجي، شوف اجي شوف بعدا شوف كان. واه oui، قال له شوكا. قال لي ناري، قال لي وكال دابا. اه oui، ça va pas. راه خفت، انا جاي في الطريق كنت نقول لك ما غيدير لي الشاورما الشاورما، فهمتي، مريض بهاد اللعيبات. صح. شو لا درت لك بزاف الحوايج. ياك؟ والله. نغيزه من هنا، نغيزه من هنا، مهم. شلايد ضروري. زيد. ياك؟ ها. كاينين حتى تشوف حتى تشوف حتى تشوف. ياك؟ والله. واش داكشي؟ داكشي واعر. حيت راك عارف داكشي. حنا خصنا حريره. لا لا، ما كايناش هذيك اليوم، ما كايناش. كضرب ثلاثة باش تذوق، واش ثلاثة باش تعرف واش غتبدا تاكل بطبوط. لا اليوم ما كايناش ال dessert، ما كاينش. فاش كاين؟ انا نعطيك شيك غتمشي تشري. سمعتي هذه؟ لا صيفطوها لي. اه t'as vu. البارح واحد صاحبي عيط عليا قال لي كيهضروا عليك في la radio، قلت له كيفاش؟ قال لي صيفط لي واحد l'extrait، سمعت انا الشيك. سمعتي الشيك؟ شفتي الشيك انت؟ لا هو حنا عوالين، حيت حنايا بيني وبينكم حنا جايين عوالين ناكلوا هذا، في الاخر يدير لنا ديك ها عرفتي ديك عرفتي ديك اللي كيدير لك عمك نهار العيد، لا هكا ولدي هكا ولدي. شلاضه. Un petit chèque، شلاضه مليانة Tortues Ninja. واش هنا فين كتاكل التفاحة ديالك؟ هنا؟ تفاحة في la terrasse مقطعه. اها يا سلام يا سلام، الله اكبر. دابا دابا. يلا سيدي، بسم الله بسم الله. وامين مرحبا بك، مرحبا بك هنا. الله يبارك فيك. مرحبا بك عندي. الله يحفظك ليا. مرحبا بك في الفطور مع مومبا. والله الا c'est très gentil، والله العظيم. والله الا ça fait plaisir. عرفتي تلاقيت معاك دابا عام وما شفتك. عام. مرة في حياتي. عام شفتك مرة في حياتي، عرفتي، شفتك مرة في حياتي. مرة تلاقينا. Effectivement. ما بقيناش تلاقينا. تلاقينا في la radio. في la radio. دابا انا جيت عندكم، دابا انت جيتي عندي. Exactement. نهار C'est un plaisir، والله الا c'est un plaisir. ولكن انا الماكلة لا عجبتيني والله الا. اوه كي جاك داكشي؟ ياك انت اللي مقاد هادشي. ما نقدرش نكذب انا في رمضان. انا تنكذب. صراحة كنت باغي انا اليوم نصوب لبناني، بديت كنصوب في داكشي. كنتي دايرو سوري؟ لا لا، شنو سوري؟ انا لبناني. بديت كنشوف داكشي في les recettes وداكشي، قلت لراسي داكشي صعيب. صعيب. قلت غادي نكوموندي داكشي. علاش؟ حيت ما بغيتش زعما نخسرك، انت جاي من الرباط بغيتك تاكل مزيان. اللهم كوموندي شي حاجة نقية. يعني voilà نكوموندي شي حاجه. اول مرة كنكوموندي في هادشي، ولكن ال rating كان مزيان. فراسك اللبناني ماكله صحية حتى هي. دابا ما عرفتش، انا شاد شوية ديال شاد forme، شاد forme دابا داخلين. لا، شوية شوية شويه، ماشي بزاف. لا، هو انت راه يلا بديت. عرفتي كوريتك شي تصاور كي كدير بحال داك ال chambre à air ديال عرفتي اللي تيكون لداخل اللي تيحبسوا به العومان. إمتى؟ عرفتي داك ال chambre à air؟ إيه. هادي غير novembre dernier. وانا ملي شفتك انا اول مرة ما كنتيش. j'étais pas، ما كنتش مخبي، كنلبس ال large بزاف. كنت وداك الشيء. مخبي. عندي واحد التصويره، عندي واحد التصويره من نوريك في البرنابيو. ماشي هذا الانسان كاع، c'est-à-dire هذا الشيء كان في novembre dernier. ما دايزاش عام. وشحال طيحتي دابا؟ 12 كيلو. 12 كيلو طيحتي، تبارك الله. كيفاش درتي ليها؟ خدمه، خدمة tous les jours، خدمة et surtout الماكله. الماكلة قديتيها؟ surtout الماكله. كنت وصافي مشيت على واحد 2 mois ولا 3 mois ديال le jeûne intermittent. مزيان. بحال دابا la radio في الصباح، 6 الصباح حتى ل 11 mange rien. Tu vois؟ حتى ل 13. حيت انت كتفيق بكري بحالي. Donc عندك مولفه دابا هادي. كدير l'intermittent في الصباح. في الصباح. اللي كيديروا في الليل. Exactement. و bien sûr. نقولوا بسم الله. تفضل، بسم الله. يلا. بسم الله هون. شنو بغيتي؟ ويلي بسم الله هون. تفضل تفضل، تفضلوا، هذيك تفضلوا كاين. En fait j'ai compris، عنده كلشي لون في الاخر، غير باش نكونوا لان لانه هادشي مفضل، تفضل، الدكتوكه، الزعلوكه، التبوله. التبوله. بعدا فيك الجوع، اوف. Food. هادشي كامل غتكملوا؟ شنو هو؟ كيفاش شنو هو؟ ماشي كملوا. بان لك دابا؟ ماشي كملوا. كملوا. ما تكملوش. هذا هذا؟ الدجاج كصبه. بالروز. دجاج بالروز. Voilà، خاصك رضا. تقسمو. هادشي ديك خصو يتقسم. خاصو يتقسم، واخا نقسمو دابا لك. دابا سير، عجبني. عجبني عجبني عجبني، بعد نقسمو لك. صحاب لي غدير داكشي ديالها. ولا ها. راه تشوف، راه. راه معاك التفسير، راه معاك التفسير. جاي عندنا، جاي عندنا، نديرو لك داكشي ديال بصح. تسنى تسنى، ها. صافي بارك. لا لا، اسم بارك. باش ندوق. واش تسير؟ اجي اجي هنا، اجي هنا، اجي هنا، راه التفسير هكاك. Voilà، نعطيك الروز، الروز. لا بارك، بلاتي، انا بغيتي انا عاد دخل هادشي. سير. دخل هادشي، بسم زوين. الله. زوين زوين زوين. بسم الله. تبارك الله عليك. Voilà، فين كيقول دابا انا بعدا كومونديت، la commande زوينه. لا والله لا، برافو. ياك؟ عرفتي تكوموندي بالعربية بعدا. غير بغات ولا الواحد. جاي عندك تقولوا لي الدراري الحومه، تقولوا لي تهلا لنا في مامبا. تهلا لينا. والله فين؟ العظيم تقول لي تهلا لنا في مامبا. بصح؟ والله. Ça fait plaisir. قسما والله. بالله، قال لي عافاك كون معاه ظريف. لا. كم صافي اخويا صاحبي. ياك؟ اول مرة انا تلاقيت معك، تلاقينا غير حيت La radio. La radio، غير حيت طلعوا لي الناس شي مرة وبديتو كتهضروا عليا وقلت والو، خاصني نجي، خاصني نهضر عند انا عليا، خاصني نطلع عليا حتى انا Exactement. انا اللي عجبني هو par rapport la première fois دابا هو انه tu m'as dit هادشي دابا اللي كنتي en train de vivre دابا تبروجيتي فيه il y a longtemps وقلتي لي بحال هكا، قلتي لي voilà، je vais laisser tomber ceci، cela، je vais غنبدا في les réseaux sociaux، je vais me lancer في هذا طاطاتي. Il y avait une stratégie derrière. Merci. Voilà, chapeau. C'est vrai، كنت ملي جيت la radio راه كنت باقي خدام في البني وداك الشيء كامل. Exactement. باقي كاع ما تلاحيت كامل في ديك ال social media. Voilà. C'est vrai، باقي عاقل وكنت قلت لكم راه كنفكر فيها. كنت قلت لكم كنفكر فيها. C'était même pas sûr، ماشي تما قلت شهر، داز شهر، صافي شهر تلاحيت. برافو عليك، والله برافو عليك، c'est un exemple. انا في هم لب لب لب. كنهضر موسخ كي داير، قلت لك ما تعرفنيش. دابا قول لي يا امين، عاود لينا شي شوية على قبلك، your story قبل داكشي كامل، قبل المغرب. واحد انا جايبو باش يهضر، قال لي pas intéressant. ما عيان فريا. بصح عيان، حيت عيانه. ما في بغيت تسقمني انت، بغيت تعبس لي لما نقطع. كون على خاطر سير. دابا قالوا لي مشيتي تقرا في ميريكان. Oui. اش مشيتي درتي انت في ميريكان؟ علاش مشيتي تقرا؟ ديك la raison اللي حتى واحد ما كيعرف. اللي عارف اللي نجاوب. عارف انا واللي حتى واحد ما كيعرف. والله الا مسخوط بالله. علاش ميريكان؟ دابا بيني وبينك، دابا باش ما نبقاوش نخبيو على عباد الله، دابا الميريكان انا عمري ما كنت من الناس اللي تيقولوا سالي قرايه تمشي l'étranger. انا كنت كنقول نجيب الباك ديالي معدل 11، 12، 10 كاع، شوف très passable، عادي، normal، غندير la fac. كنتي باغي تمشي حتى هادشي باغي ندير، هادشي باغي ندير. تنقول بالعكس، كيبان لي هذاك le parcours ديال la fac هو بحال قلتي le plus méritant. اللي كيدير la fac واللي تيخرج من la fac ولا هذا هو اللي كيستحق اكثر، هو اللي هذا، y a pas de privé، pas de فهمتي كيفاش؟ Ce qui est complètement faux. درت la fac sciences، دخلت كنقرا MP، physique، thermodynamique، machin، l'informatique. انت l'informatique؟ اه، حتى شي عام قال لي عرفتي شحال احتقرني، والله تيعاودوها والله. انت l'informatique؟ هادي صغر عينيه. لا، ما بين لا، ما بايناش، بغي قاده، بغي قاده، حيت ما بايناش مزيان l'informatique. لا، تبارك الله عليك، راه باينه راك you're wise man. زعما سخون هذا. لا، درت عام، attention، validé ت، ماشي ما validé تش، validé ت، ولكن مشيت عند les parents قلت لهم راه ماشي هادشي بغيت كاع. الحمد لله عندي واحد الاباء اللي اللهم لك الحمد، زعما سميها صبر، سميها encouragement، سميها اللي بغيتي، اي حاجة كنت باغي نديرها تيقول لي شوف وليدي، حياتك هذيك، حنا معاك. حياتك هذيك. Y a pas de، ما كاينش ديك la pression ديال les parents. مزيانه. فهمتيني؟ وانا جايك مش عارف انه ما كايناش كاع la pression. راه deuxième année درت transfert l'économie، toujours la fac، درت l'éco، j'ai validé S1، S2 validé او، بديت S3، وانا نتلاقى بواحد الاستاذة امريكانيه، فهمتي كيفاش؟ تلاقينا، هي كانت داخله في واحد ال exchange program ديالهم، كتقرا العربيه. تلاقينا، طاطاتي هذا صافي، داكشي داز tellement vite، tellement rapide. تلاقينا في قول en octobre، juillet راني في امريكا. Même pas عام خديتي décision باش تمشي ميريكان، magnifique. فين في ميريكان مشيتي؟ فيرجينيا، DC، واشنطن. فيرجينيا كنت فيرفاكس. الناس DC، واشنطن DC. زعما واشنطن. ديال DC، مشينا عارف شنو ديال DC. 1 DC. كنا المتروات، كنا المتروات. المترو مالك زوين. حيت كانت l'université في فيرفاكس فيرجينيا وحياتك se passait في DC. Après bon، من بعد راه حنا وكل واحد هذا وزعما دوزنا je pense واحد 2 ans. 2 ans دوزتي في 2 ans ensemble. مشيتي بوحدك؟ 2 ans ensemble، مشيت بوحدي، ولكن on a commencé ensemble داكشي و après ما كتبش الله. كيفاش commencé ensemble؟ مع من؟ معاه هي، زعما j'ai commencé ma vie تما. حتى هي مشات زعما؟ Bah oui، علاش نقول لك la raison اللي كنتي عارف وعارف، راه هي. فهمتي؟ Officieusement راه هي. انا ما كنتش عارف. وانا لا، حيت مابقاش نكذب على راسي، يعني هادشي كنت كنكذب على راسي شحال هادي، ولكن après كبرنا وفكرت مزيان وتنقول شنو امين، دابا انت كنتي ضد، علاش مشيتي؟ على ود ما تبقاش تقول. ولكن عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. صدقنا غاديين وصدقات الحياة كي دايرة تما. Je me rappelle، باقي عاقل، واحد ال marketing class كان عندنا واحد ال prof كوري، قال لنا "Where do you see yourself in 5 years?" ولا "How you see yourself?" قلت ليه "I wanna be a stand-up comedian." وا donc shift يتي كامل. قسما بالله قلت. كيفاش جاتك هذه؟ قال لي شنو زعما، واش غير بغيتي تولي ولا بغيتي ديرها حياتك؟ قلت ليه ما عرفتش واش حياتي ولا ماشي حياتي، المهم بغيت نولي stand-up comedian. وباقي عاقل على la réaction ديال ال classe ديك الساعه. اش كان؟ كان كلشي كيضحك. كلشي كيضحك. كلشي كيضحك. You began your career، انت قلتي كلمة كلشي كيضحك. Exactement، شي saying this هادشي this way، هادي بغيت نقولها، والله الا sérieusement هادي بغيت نقولها. C'est vrai que ملي الانسان تيكون غادي في واحد l'objectif ولا تيوصل ليه ولا هذا، c'est très facile pour lui. ملي تيجيو عنده مثلا les jeunes وتيقولوا ليه شنو هو le conseil اللي تعطينا، les conseils généralement شنو تيكونوا؟ خدم وثق في راسك ودير هذا. C'est très flou، c'est très vague، c'est très هذا. وملي كتعطي ce genre de commentaire بحال هكا، تيجيب لك الله بحال داكشي ديال الافلام ديال قلتها واحد النهار ودرتها. انا ما كنقولش هادشي dans ce sens، كنقولوا juste parce que واحد النهار كنت جالس تفكرت، قلت وياه صاحبي، راه كنت قلتها شحال هادي، راه قلتها شحال هادي وانا راه كنديرها دابا. من حقك ت enjoy يها، من حقك. ولكن درتي شي حاجة باش تقدر توصل ليها؟ Bien sûr، bien sûr درت شي حاجه. اول حاجة هو باش تبدا هاد la carrière هذا، تلاقيت مع عبيد، عبيد اللي تلاقيتي معاه في on a fait، لا، on a fait lycée ensemble. هو مشى بدا la médecine وانا مشيت les États-Unis. ملي رجعت عاد عاوتاني تلاقينا. ورجعتي للمغرب؟ رجعت للمغرب. علاش رجعتي للمغرب؟ Parce que tout simplement هذا tuitions ديال الماستر ماشي هما ديال ال bachelor. Very very expensive، شي غالي. لا بزاف. انا ما كنفهمش شي حاجة وبغيت نقولها حتى هي في الكاميرا. الناس ملي كان يقدر عندهم شي raison ولا شي حاجة بحال هكا اللي كياخذوا الكريديات باش يقدروا يقراو ومن بعد كيخلصوا في الكريدي حياتهم كاملة. حياتهم كامله. هذيك ما عمرني فهمتها. C'est un système Alors bizarre. عندك des écoles publiques، très bien، قرايه هي قرايه، تعلم نفس حاجه. Bien sûr. عندك دابا غير statut، داك statut ما بقاش كيما كان شحال هادي. دابا راه غير الا قريتي شي شوية وكتعرف ليه شي توشيات غتقدر تكبر، تقدر دير داكشي اللي بغيتي. متفق معاك، متفق معاك بزاف. برك درتي شي شوية ديال stand-up comedy in the US؟ لا، درتو dans le cadre ديال واحد la tournée مع les Inqualifiables. ولكن ما عمرتي درتي ديك café comédie؟ لا، jamais jamais. J'ai toujours، انا كنت باغي نديرو شي نهار. انا هذاك هو le rêve، هذاك هو le rêve ultime، هذاك هو le rêve ultime، هذاك هو التسالي. انا كنت كنقول الشيء اللي كان كيجيب لي هادشي هاد القضية ديال انني نمشي من comedy club ل comedy club ل comedy club، كيجيب لي، كيعيشني، كيدخل لي 3000 درهم، 4000 درهم في الشهر، والله تنعيش به بوحدو، والله تنعيش به. حيت كيعجبك داكشي. ماشي حيت كيعجبني، حيت هذاك الشيء هو فين كنحس براسي انا. ملي كتطلع في ملي كنطلع، الا كان يعطيني يعيشني غير داك الشيء ديال كل نهار نعيش به، غنتكحفرو، ولكن بحال قلتي ما عرفتش. هذيك هي ال passion ديالتك. اه، خص عاوتاني déjà انت ومرتك il faut tomber sur la bonne personne اللي تفهمك وتبغي تعيش معاك في هادشي. Mais bon، انت ما غاتبغيش ليها عاوتاني الضرر، parce que mais انا كون بقيت بوحدي زعما بوحدي في حياتي، والله تنعيش به. Si j'ai de quoi payer داكشي اللي غنعيش به في النهار ونبقى نطلع في la scène غير بشي حاجة اللي نقدر نعيش بها، والله تنعيش بها. تقدر تعيش بها. Parce que tu adores ça، راه هذيك هي حياتك. انت وانا حتى انا من اللي عندهم الزهر اللي لقاو داكشي اللي كيعجبهم في الحياه، حيت ماشي كلشي كيعجبهم. كاينين شي ناس خدامين 40 عام وما عارفين، خدامين غير باش يخدموا، ولكن كاينين اللي عندهم داك الزهر اللي كيلقاو داكشي اللي كيبغيو ويقدروا يمونيتيزيو. يعني مثلا la comédie تمونيتيزيها، مثلا création de contenu قبل ما كتمونيتيهاش، دابا كتمونيتيزيها. Donc كدير شي حوايج اللي انا كن والله الا it's the best wish that someone can give to someone else، لقى داكشي اللي عزيز عليك وربح فيها الفلوس. علاش؟ وتعيش به. ما عمرك غادي تخدم نهار في حياتك. بحال دابا حنا عند اجي، كي جاك هذا؟ دابا مخير هذا. مخير. كتيكيت هذا كوكليه. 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 مزيان. مزيان، اها، زيد عاود لي. قلت لك دابا لقيتينا عاد سالينا d'ailleurs la tournée وال festival. عندك festival كتبريباري ليه العام كله وعاد كيجيك مع la tournée في رمضان، donc tu en as pour واحد 2 semaines، 2 سيمانات. 2 سيمانات راه كتلعب الرباط، تنعس، تمشي تلعب في فاس، تنعس، تمشي تلعب في افران، تنعس، تمشي في طنجه، من طنجه هذا تمشي تلعب في كازا، كازا مراكش، مراكش. C'est d'ailleurs هذا هو le parcours en 2 semaines، c'est-à-dire نهارين نهار لا كتلعب. وعاد la concentration ديال 4 ايام ديال le festival اللي هو اجي تهضم، c'est le festival d'humour de Rabat sur les 4 jours في théâtre محمد السادس. Les 4 jours كل نهار عندك une programmation artistique، وفي الاخر سالينا ب un gala فيه كاع les artistes. دابا هاد الخدمة هادي تتنعس عليه، تتنعس واحد 3 4 heures durant la journée. ورمضان، ce qui est fou dans tout ça، c'est que شحال هادي كنا production à 100%. كيفاش production؟ On produisait les spectacles et les événements ديالنا à 100%. La tournée américaine, c'est un cas production. C'est la société ديالنا. Un cas production. Un cas production qui produisait tout. De A à Z. Le festival, la tournée, سميتو les vidéos ديال ضحك تخسر، tu récupères. شفتها قبل ما تجي. ياك، c'est vrai. ها نلعبوا لها، ها نلعبوا لها. مرحبا. Donc tout ça، c'était nous، c'était les Inqualifiables. والحماق هو انه ما كناش، كون ما جاش الكوفيد وقال لنا جلاس، ما كناش حاسين بداك الشيء. حيت كيعجبك. وترى كنا غاديين شي 200 كيلومتر في الحماق، غادي غادي. تخيل دابا انت راجع من la tournée ديال هذيك اللي درنا في les États-Unis 2019 وكتبلانيفي la tournée de l'Asie اللي بديناها، on a fait اسطنبول، دبي، و on avait une tournée exceptionnelle كانت غتسالي في طوكيو. كنا غنديرو بيكان، سيول، طوكيو. وكاين un documentaire d'ailleurs ديال la tournée sur يوتيوب سميتو documentaire ديال les Inqualifiables، دار شي en 2019 je pense، ديال العام كله فين on a fait l'Europe، les États-Unis وما رانا. انت راجع من ميريكان وانت خدام على la tournée، باش تعرف بانه ما كتحسش براسك انت. كتحسش براسك خدام. ميريكان، انا رجعت ميريكان، رجعت ب les cernes حتى لهنا هكا، parce que كنت كندوز des insomnies ديال الحماق. كاين كلشي، كاين كلشي في يوتيوب. كاين كلشي، كاين كاع les dates كاين. ولكن تبارك الله ما حسيتيش بها حيت كيعجبك داكشي وانت غادي. وراجع، تخيل راجع ما كتقولش خصني واحد ال week-end نمشي نرتاح، وراجع في الطياره جالس انت وياه، الو عيطتي خونا la salle Sofitel ديال دبي réservée. الصراحة magnifique. فهمتي؟ هذيك incroyable. tout ça pour dire كما قلتي، الا لقيتي on est très rare، très rare في العالم، ماشي في المغرب، راه في العالم. العالم كامل. العالم كامل، الناس اللي خدامين ب la passion ديالهم، هذيك déjà واحد should be grateful for that. تقول الحمد لله اللي لقيت شي حاجة كتعجبني وكنعيش بها. c'est pour ça قلت لك واخا تجيب لي ما عرفتش شحال تجيب لي في النهار، الا عجباتك. الا عجبتني، الا كانت غتوكلني غير هذه في النهار غناكلها، ولا غد لي غنعاود نديرها. Tu vois ce que je veux dire؟ احسن حاجة تقدر تلقى في حياتك؟ هي التبوله وتزيد عليها شوية زعلوك مطيره كاع. سير وسخ لي انا ناب، سير ناري ناري. لا انا شوف، انا catastrophe. غادي تغسل الماء. نعم غسل الله يجرب والله. هكا داك معاك. غسل اخويا. لا لا لا، ولكن خويا ياسين، الناس كنساو سميتو ياسين. ها هي كاين سامو. خويا مامبا. كنتلاقاو في الزنقه. فين مامبا؟ لا. اه ما تزابيش. ما تزابيش، واش ما تزابيش؟ كنقول لا انا ياسين. دخل عندي بشي شاورما بعدا وشي شي كبه ولا شي لعيبه. هادي poulet، هادي لحم. راه لي poulet. سير poulet سير يلا. شي دوك اللي عندهم مشاكل في ال voyelles تيقول لك les poulets. les poulets، كنعرف poulet لعب. والله الا واحد قال لي راه مشينا لل restaurant. oui. مشينا لل restaurant، خديت les poulets. الو راك live bien arrivé، تيوكلنا الصراحة شاورما، اللعيبات، الدري زوين. غدا تكون عندك intoxication. غدا قال لك غدا موريزكو غتبقى شي 700 commentaire في هاد la vidéo، ديك الحمار يسد فمو ملي يكون كياكل، قول يسد فمو. كيعجبك داكشي اللي كدير، ولكن كيفاش جيتي في ال concept ديال les inqualifiables؟ question حطات الشاورما بسايدو. لا. دابا les questions زويونه. مزيان، هادي باينه. alors les inqualifiables، عبيد انا دار معايا، قرينا في نفس ال lycée، باقي عاقل شحال هادي، ça je le dis souvent، جا عندي بشي 15 عام قال لي الصاد، دابا كل واحد كان فيه تبرزيت de son côté. واحد النهار بعدا لقاونا بجوج في ال cinquième، لقاونا بجوج في القسم، قسما بالله الى سيمانه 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 impossible، وتهز انت سير القسم الاخر، هذا سير القسم الاخر، لا impossible، لا impossible، ما يمكنش فضيحه، deux hyperactifs malades مساكن عندهم مشاكل في الصغر. صافي قال لي الساط راه شي نهار خصنا نديرو شي حاجه، والله العظيم 15 عام، 15 ولا 16 عام. 15 عام قال لك خاصكم نديروا شي حاجة انا وياك. بالله بقى عندي بحال واقفين على واحد خونا بغا نشريو مسكه ديك الساعه، واحد خونا تيبيع مسكه على المدرسة وداك الشيء. قال لي عقل عليها نديرو شي حاجه. قال لي هادشي ديال اللي كتشوف ديك الساعه مع t'as pas les bonnes références، t'as pas. باقي صغير، باقي كتفكر. المهم نديرو بحال داكشي ديال جمال دبوز ونديرو بحال داكشي ديال هذا ماما جا. قلت لها ان شاء الله ان شاء الله. ديتو على عقلو تا هو. قلت لها l'histoire اللي قلت لك، مشيت انا امريكا، رجعت، هو مشى بدا ال médecine، تا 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 تا, تا. درنا accident انا وعبيد. طوموبيل؟ راجعين من الله يحفظ. الله يحفظ، راجعين من امسوان، accident في l'autoroute، on était avec des amis. الصراحة ما حسيتش ب le soutien réellement من عند دوك الناس اللي كانوا معايا réellement، هما فهمتي كل واحد. اللي كانوا معاك في l'accident؟ في l'accident واللي كانوا، المهم ça c'est l'histoire ancienne، mais المهم هضرنا في هادشي، لقيت عبيد، ولكن en même temps parce que هو اللي دار لي ال volant، دار لي بحال هكا. انت اللي كنتي سايق؟ انا كنت سايق. هو دابا انا سايق، عرفتي ملي كتخرج على الجناب كتسمع ديك، انا سايق je maîtrise، هو ما عرفتش واش سحب ليه ناس ولا شي حاجه، ناض هو يدير واو واو. ويدير الطوموبيل رو رو، دار جوج دورات ويدير بواق. واو واو، والله يحفظ. ولكن ناض معايا في هذاك النهار راه بحال الا زعما تلاقيتو، الله c'était يرضي في عليك، الله يرضي باش عليك. زعما تلاقاو وتكبروا نتوما بيناتكم. بحال ديك الساعة عاد توطات هذا العلاقة النيت. تبارك الله، الوقت راه كيدير داك الشيء. صافي، ملي رجعت proposaو عليا واحد المدرسة في هذا في الرباط، قالوا لي الا بغيتي دير واحد talent show. دابا انا في الصغر، ce que j'ai pas dit هو انه في الصغر انا كنت كندير les animations les kermesses، les animations طومبولا، كنمشي les centres d'estivage. donc انت déjà كنتي كتهضر مع ال public. كان ماشي مشكل، les centres d'estivage تدير l'animation، كتجلس تما 15 jours. فهمتي؟ كيمشي groupe يجي groupe، فهمتيني؟ هاد l'esprit كاين من الصغر. انا كنت كندير les imitations ديال les publicités ديك الساعة اللي كانوا في الاولى وفي deuxième، باقي صغير، باقي عبد الخالق فايد، الو جينيفر اللي كان ديال جامل. عقلتي عليها؟ ويلي ويلي ويلي، تعقل على الو جينيفر؟ ما تعقلش على الو جينيفر؟ C'était la première pub ديال جمال مع واحد هذا ديال télécommunication. كاين جوج، كاين واحد ديال هذا والاخر داك الليموني، ماشي الليموني، الاخر. Voilà، كان هو la première pub يمكن marocaine اللي دارت جمال في المغرب. في المغرب. فهمتيني؟ وصافي، ديك الساعة كانت donc كان داك التبريط في الصغر وداك الشيء. proposaو عليا شكون، parce que حيت الدراري صحابي والدراري الحومه اللي تعرفوني وداك الشيء وهذا، وصلتهم الهضرة راه كاين هذا. قال لك امين راه سير حط صاحبي انت دوز معاهم. دزت بعدا العام الاول دزت بوحدي. العام الثاني ويقول لي عبيد داك الشيء اللي درتي العام اللي فات علاش ما نديروش انا وياك؟ مشيت عندهم، قال لك اني ماشي مشكل، دوزو بجوج. صافي، شرينا شوميزات جينات، داخلين من نضاضر و costume، زعما دايرين فيهم شي الحطه. كدا وصلنا ودرنا واحد la mise en scène، دخلنا بها طا طا. Préparé داكشي ولا؟ 5 دقائق. لا لا، ماشي Préparé. Préparé. عندنا واحد le thème، c'était la femme. Voilà. واحد 5 دقائق قبل كنا في ال fou rire، 5 دقائق قبل مهزوزه. الدري اللي كنا كن répétيو عنده في الدار la veille، باقي ما كاينش كتابه، ما كاينش texte. تنقولوا انت تقول هادي، انا نقول هادي، انت تقول هادي. الدري اللي كنا كن répétيو عنده هزو ليه الطوموبيل ال fou rire، ما يمكنش. Donc مشينا هزينا من ال fou rire ومشينا كنجريو la salle، 5 minutes، 5 minutes ندوزو، حنا جايين من ال fou rire. جينا طلعنا، داز داكشي زوين. عبيد خدا السيدي بقى عنده ديك الساعه. السيدي ناري، ديك الساعة فين؟ كان السيدي ديك الساعة عبيد شحال، شي troisième ولا quatrième année médecine، المهم شي حاجة بحال هكا. كان عنده يمكن شي امتحان في الاخر العام، ما تلاش بغى يدوز، اي حماق. تقول لي امين خاصنا نديرو هادشي اللي كنشوف دابا خصو يدار. Persévérance. باغي ندير، باغي ندير هادشي. سبحان الله العظيم، ما عرفت شنو جا داك العام ويا في شي اضراب ولا ما عرفت شنو داكشي، كاع ما مدوز الامتحان اللي عنده وداكشي. مشينا لديك la salle اللي لعبنا فيها le premier passage، اللي هي على الفاسي في الرباط، ديك الساعة تبع الشبيبة والرياضه. خصك تمشي تكري من عندهم la salle، خلاوها لنا بثمن مزيان داكشي وهذا. خدينا la salle، جبنا واحد الكاميرا تعرفوا عبيد من شحال هادي، واحد الكاميرا قداش énorme، حطينا واخدنا اربعة ديال التيكيات، اربعة البلايص، اربعة ديال التيكيات. ما عرفت شكون جبنا، الدراري صحابنا ديك الساعة هما اللي معاونينا في les loges، فهمتي؟ إيه، كاين واحد الدري اللي باقي تيكتب معنا دابا، سعد العالمي، qui est juriste de formation، c'est la personne qui écrit avec nous les spectacles. رانا داكشي طلع به، فهمتي؟ التصويره، l'affiche ديال spectacle، l'affiche spectacle راه تبان لك la première affiche كاين عبيد وانا فوق منه داير ليها مزوز. Le fond فين مصورينو؟ في الدار عنده، في الحيط، داك الحيط ديال دارو. وجا واحد الفوتوغراف صحيبو قال ليه ليش جدنا تصويره نقية ياك، وحنا غنشوفو شنو نديرو بها. درنا فيسبوك، ما كانش عندنا فيسبوك، درنا فيسبوك، lancيناه، درنا هادشي كامل. Ticket ب 20 درهم، 20 درهم، اجي تفرج في رمضان. Symbolique داكشي و 20 درهم، اجي تفرج. بغيتي تفرج انت دابا، à ton avis، الدراري باقيين ما بادينش، ما عارفهم حتى شي واحد كذا، داروا 20 درهم وداروا page فيسبوك وهذا، شحال يجيو يتفرجوا فيهم الناس؟ نقول صحابك. صحابك، c'est-à-dire عطيني. تقول شي 20. جاو 450. 450 الناس جاو عندكم؟ J'ai la vidéo. وما معروفينش؟ ما معروفينش. ما معروفينش. ما عارفين شكون. J'ai la vidéo ديال القاعة على الفاسي، 450 واحد، 450 personnes. تبارك الله. قسماً Capacité بالله. De la salle شحال؟ Moins que 450. Moins que 450. او عمرت la salle وكثر. وكثر، sachant que bon انايا كان عندي groupe كبير ديال الدراري وداك الشيء. كاين شحال جا داك الشيء ديال الدراري، 100 كاع، 100 راه كتعرف بزاف د الناس. هو تا هو la même chose، 450 بلاصه، عبيد واقف هنا وانا واقف هنا في la scène. Personne nous a dit qu'il fallait être comme ça. حتى واحد ما قال لينا كيفاش خصكم حيت الديو كي كيتحرك ما عارفينش. الديو كيتحرك هكا، ما كيتحركش هكا، tu vois؟ حيت لو وقف واحد هنا واحد هنا راه فين غادي يشوفوا؟ فين غادي غنشوف يخافوا؟ هكايا. حنا ما في خبرناش، سحب لينا خصنا ن occupيو la scène. واخا، يلا بادين، يلا. يلا. بادين. بادين spectacle الاول، رانا حنا بادين في رمضان ما هكذا. جات deuxième، حيت في les activités culturelles في رمضان ناقصه الدعوه، خصهم يغطيو شي حاجه. جات deuxième. حكا عندكم spectacle، شكون نتوما؟ احنا واحد les jeunes كذا. ديما حنا عندنا code ديال la scène هو شوميز كحله، سروال كحل، داكشي كلشي كان كحل. عندكم ديك منين نتوما كذا، هذا كنسمعوا الهضره، هذوك راه جايين من فرنسا، هذوك راه داروا la scène في فرنسا. واش عارف داكشي تخربيق. لا، دوك راه لعبوا، قال لك راه دوك بينهم قاد المالح، هما اللي بينهم، هذاك الشيء علاش يلبسوا الكحل بحالو، قال لك. اي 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 واخا. شنو الهضره؟ هي. انت راه ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين والو، ما كاين أييه. والو. طلعنا sur scène، قبل ما نطلعوا sur scène جات 2M، السلام عليكم كذا. هذا درنا هذايا، عندي واحد l'extrait. غتصيفطوا لي؟ اه، كاين كلشي كاين، ما تخاف. كاين. كنبدا بعدا انا اللي غتشوفوا هذا ماشي هو هذاك اللي غتشوف، qu'on parle de 2014، ماشي انا كاع، انا تنتبرى من راسي. بديت باش تعرف بالتلفه، j'avais شحال شي 7 secondes ديال الهضره، بديت بال français وساليت بالعربي، ما قدرتش نقول لك، ما عرفتش. قلت لها c'est vrai qu'on est en train de vivre لحظات جد ممتعه. ما عرفتش واش يدوزوه، لا، واش يدوزوه في الاخبار العربية ولا في ولا الفرنسي. عبيد à l'époque تبارك الله très à l'aise avec la caméra، هنا c'est notre spectacle، ما عرفتش هذا. انا حق الله العظيم. شوف، كل واحد point fort ديالو. اه، bien sûr. دابا غادي نسولك واحد، غادي نقول لك واش غتختار ما بين هادي وهادي، ياك؟ بالزربه، ما تفكرش، مشات. مرحبا، راه معاك شي زوينين هذا. زوين، هادي هادي وهادي. يلا هادي سير. الرضا. يلا هكاك. OK، Morocco ولا USA؟ Morocco. طاجين ولا الشاورما؟ طاجين بدون منازع. ومالك كتاكل الشاورما دابا؟ حطيت لي شي طاجين. هادي كتعجبني، غاديو ولا spectacle؟ Alors ما كاينش alors. Je dirais غاديو ولا spectacle, non, je dirais spectacle parce que c'est هذيك هي la formation، هي la radio جات من بعد، mais la radio c'est un spectacle quotidien. غاديو c'est un spectacle. اي ياي ياي ياي، كاين اللي كيدور. اي شو، drop the mic. اه نعم. قهوة ولا اتاي؟ دابا سبحان الله العظيم، دخل رمضان حبست القهوه، parce que قهوة مور 4 د العشيه انا بالنسبة ليا égale قاصحة. palpitations، العيبات كذا. انا قهوة خصني نضربها مع الوحده، 12. دخل رمضان حيدت القهوه، بدلتها باتاي، donc à toi de voir. اتاي. نعم، plus قهوة صح. قهوة؟ نعم. قهوة زوينه. قهوة خويا. بروتين قهوة ولا؟ لا، هي القهوة. لا، قهوة عادية. لا، قهوة عاديه. ياك؟ عمري ما ذقت قهوة بروتين. واعره، وكدير كتزيد فيها la whey وصافي. كديري la whey. لا. بدوك اللعيبه. دوك اللعيبة. Morocco. نتفليكس ولا 2M؟ سؤال، نتفليكس ولا الجزيرة؟ نتفليكس. نتفليكس. نعم. ناري ناري ناري. فطور مع مومبا ولا فطور في 5 étoiles؟ لا، avec مامبا، avec مامبا. صافي سيدي. نعم. يلا. حسن لي انا هاد الجلسة وهكا ونضحكوا ياك. وناشطين ياك. نعم. زوينة. نعم، mieux. عيد الكبير ولا عيد الصغير؟ عيد كبير. عيد كبير. عيد كبير، حيت عندي طقوس وعندي كذا، داكشي ديال العيد الكبير عندي فيه طقوس، خاصني نطلع، خاصني تمشي نشري الحولي، تنجيب، تنسلخو، تندير داكشي. داكشي ما ضروري، كاين لا ما ضروري. عندوش ثمن هذاك. لا، داكشي ضروري ضروري. ولكن دابا وجدتي شي حاجة العيد ولا؟ عيد صغير. شي جلابه؟ شي جليلبات؟ لا، والو. والو. الله يمكن. هذا العام والو. ديما تقول لي وديك، تقول لي شي عامين هادي انت كتصور بنفس الجلابه في عيد الصغير، كتقول لي ما حشمتيش، بحال ما عندكش، بحال ما عندك. المهم انا ما عنديش داكشي ديال ديك الناس متولين ديال هذا جا العيد جلابه، جا رمضان سبيد جا. شحال من مرة لبست جابادور ديال الوالد وعاد تنطنز على عباد. مزيان، صراحة مزيان، عندك داك l'esprit minimaliste، صافي، عندك جلابه وحده ما تبقى تشري وتشري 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 وتشري. والله العظيم. كيعجبك تشري؟ كيعجبك shopping؟ Déteste. Tu détestes shopping؟ Déteste. ما كرهتش انا نقول شو شي حاجه، هادي بغيت هادي، هادي جيبها لي شي واحد. واخا ما كيعجبنيش تمشي تقدا. وعدويا، انا مشيت نشوبي عدويا نقيس، عرفتي؟ Je déteste وما تبارك الله عليك. كنحملش نقيس ولا السروال والله الا كندير ليه بحال هكا، دير هكا، صافي هز. واحد هذاك القياس راه ما فيه والو. ندير داك القياس. وخدام داك القياس زعما؟ طن طن، خدام، انا بالنسبة لي خدام. بالنسبة لك خدام. بالنسبة لي مزيانة. خدام، تندير ديك الطن، صافي هز. كان شي حاجة دابا نردو، ما كانش صافي. والله ما ندخل انا نقيس، حيد. عرفتي كتصدق دي وكتسنى عريان اللور، عرفتي كتسنى عريان داير بحال هكايا، حفيظة جيبي معاك داك ال S، انت عريان من اللور، جيبي معاك داك ال M في الزرق في الزرق. ويلي على هاد الفضيحة. وبحال دابا نمشي، بحال دابا نخرج على برا ويبان لي شي حاجة زوينة، غنشوف غندخل غنشريها ونخرج صافي. ما عنديش مع ال shopping. انا جاي عندك كون هي كان عندنا الوقت كون درنا شي séance، شي والله العظيم شي 45 minutes ديال HIIT workout. نضربو شي دويشه وناكلو هذا، parce que ترينيت البارح ما ترينيتش اليوم. وانا تا في رمضان كنتريني في الصباح. C'est-à-dire le même rythme؟ ماشي، لا، ماشي le même rythme. كنتريني انا في يوميا، كنتريني مع ديك 6:30 ديال الصباح ياك، كنمشي la salle. في رمضان كنتريني في الدار، كنتريني مع ديك 9 ل 10 بحال هكاك، و un entraînement ناقص غير باش نتحرك شي شويه، حيت ما انا قبل الفطور impossible، impossible. قبل الفطور فيا الجوع ما زعما. انا كيعجبني الصراحة نتريني الصباح. كاينين شي ناس غادي يقول لا، واش كيفاش كتريني وكتصوم وداكشي كامل؟ لا. ولكن très كيفاش كتريني كتصوم؟ راه tu vois les athlètes pros تيلعبوا ماتشات ديال الحماق وصايمين. وصايمين. ما نقدرش انا ندوز النهار وما ترينيتش. ندوز نهار واحد هو الحد، ولكن le reste خاصني نتريني باش نقدر. اخر مرة دوزتي شي 10 ايام ولا 15 jours ما ترينيتي؟ 15 jours؟ واه، ما كايناش. مشيتي عطله مثلا؟ لا، العطلة كنتريني، العطلة كنتريني. ملي كنمشي العطلة كنحاول نتريني نهار اه نهار لا. Très bien. ما كندوزش 3 ايام. 3 ايام ما فيهم والو. ما فيهم والو، impossible. دابا عجبك هاد؟ واش بالك؟ بان لي عجبك. قدام. اه. ياك انت كتسالي l'assiette ديالك. انا كنكمل l'assiette ديالي. انا تنبش. انا وكال. C'est bien، c'est bien. انا تنبش تنبش، تنبقى راه شوية من هادي. هادي هادي ما دقتيهاش هادي. انا بغيت ندوق هذيك، ندوق وحده، ندوق وحده. انت بغيتي هادي؟ ما عرفتش، ندوقوها يلاه سير. فراس كان مشي ملي مشيت هذه بحال empanada، انا كنعرفها empanada. مشيت لارجنتين كيقول لي خاصك تحرك empanada، حرك ال empanada باش la sauce كامله. هادي راه بايته من البارح ال empanada، راه فيها fromage، fromage كيهرس الحجر، قال لي حركها. اه، ماشي empanada هادي. empanadol ديال الراس. Raconte-nous un peu là l'expérience ديال الارجنتين. L'expérience de l'Argentine. انا شفتك في بومبونيرا لابس اللعيبة ديال بوكا وكذا، صافي قلت هذا حقق le rêve ديال 99% ديال المغاربة. واش في راسك هذيك la story بالضبط ال vues ديالها الحمار، bien sûr الصاد. واو، خاصك تكون عارف باش تمشي لل terrain ديال la بوكا. ما تقدرش تمشي وانت ما عرفت حتى واحد، هذيك ما كايناش. تشري التيكيات ما كيتباعوش. كيفاش؟ ما كتقدرش تشري ال ticket. ويلي. والله الا ال ticket ما تقدرش تشريو. خاصك تعرف شي واحد. خاصك تعرف شي واحد اللي هو partie ديال واحد ال groupe ياك ديال لا بوكا، اللي عندهم les cartes، واحد les cartes اللي كيشريهم annuelles وهما يقدروا يمشيو. حنا تلاقينا مع شي واحد طانت صاحبنا وتخربيق وخدا les cartes ديال صحابو باع علينا، ولكن après كان خاصنا نردوا ليه les cartes حيت les cartes membre، بحال une carte membre. وشدونا، عرفتي؟ دخلنا ماشي ديالكم. اه، انت دخلنا دابا في الستاد، عندك ال contrôle الاول دزنا، ال contrôle الثاني هو كتباجي ديك la carte. دزنا ياك، ال contrôle الثالث. المرود. لا، ال contrôle الثالث دزناه، ثلاثة الكونترولات، الثالث دزناه، ولكن كان البوليس حدا مورا ال contrôle الثالث وشافنا groupe، ما ارجنتين ما والو، قال لنا حبس، اجي لهنا. اجي لهنا، اجي لهنا. ما عندهمش ديك جوج فرقه؟ لا لا. ما تيتبعش معاك واحد الدري صغير بحال هنا؟ لا لا، صغير تيشد الدري صغير تيولي بحال porte-clés هنا، يقول لك عمي عمي، كتولي اب en 2 secondes. ورا دخلنا والبوليس قال لنا لا، اجيو هنا. وكان هذاك اللي باع لينا داكشي كان معانا، وقال ليه البوليس، قال ليه واش هادو معاك؟ وهذاك قال ليه اه معنا صحابي زعما راه، وقال لنا اراني les cartes، carte و carte nationale باش نشوف واش السمية كتماتشي لديك. انا عندك خوان كارلوس ميراندا وتخربيق، ما سميات لا علاقه. وشادنا وقال لنا، خدا لنا les cartes كاملين، قال لنا ما عندكمش الحق، اش كديروا هنا؟ زعما راه دير ليك ال menottes سير بحالك ولا خلص l'amende ولا شي حاجه. ما دار لنا والو. C'est-à-dire فيها هادشي كاع les menottes؟ فيها، ما عندكش الحق، بحال كدير une fraude. بحال كدير une fraude، ما ديروهاش. اعطيكم des contacts في بوينوس ايرس. لا ولكن connais des gens qui connaissent des gens. اه c'est ça، ما تسمعوش ليه. قبل ما توقع هذه حنا ما فراسناش، سحاب لينا حنا راه زعما خلصنا ال ticket، زعما راه عندنا الحق، فهمتيني؟ حتى وقع هذيك اللعبه. نتوما ما في خباركمش. ما خبرناش حتى وصلنا داك ال niveau. الا كان في خباري انا ما نديرهاش صراحه، حيت ما oui. انا bien ماشي sûr، ما un grand fan de تريسكيش. foot. انا غادي غير على قبل l'expérience، ياك؟ اه oui. والا كان في راسي داكشي ما نمشيش، نقول زعما علاش انا غادي نريسكي شي ما تريسكيش على الدرجه، c'est vrai. ولكن كان عندنا واحد صاحبنا كان معنا fan de foot، هو اللي قال لنا خصنا نمشيو خصنا نمشيو، ولكن حتى هو ما فراسوش. ما عرفتيش واحد اللعيبة تنديروها هنا في المغرب؟ اش كدير؟ بوكا جونيور، بوكا جونيور. علاش شنو بوكا جونيور؟ وراه كاينه. كتكون جالس في les tribunes وشي كيدفع شي. بصح؟ كتكون جالس تسمع بوكا جونيور. واش بوكا جونيور بصح؟ اه، عمرك ما سمعتي؟ انا في les tribunes انا في المغرب. انا سمعتها في ليه. le même rythme، le même rythme. وراه خوتها تا هما عندنا هنا. اييه، ليها. بوكا جونيور. واحد l'ambiance، واو. شتي المغرب، شتي الرجاء والوداد، ambiance اللي ما كدورش، ياك؟ اه bien sûr. وسير سير. الحماق. واو. c'est des fanatiques هذوك. حنا كنا مرض هذوك. كنا باغيين نمشيو مع دخل الشعب. مع عباد الله. ياك؟ هذيك اللي بعنا ال ticket قال لي ما تمشيوش مع الشعب، الا مشيتو مع الشعب مشيتو فيه مسطين. تي مسطين، كنشوفوها من الفوق. حنا مشينا à la fin، مشينا الفوق، ياك؟ اه، شفت التصويره من الفوق. voilà، مشينا الفوق وكنشوفوا في الشعب، واو. مصيبة. واو، مصيبة صاحبي. راه قلنا كنشوفوا كنقولوا الحمد لله ما مشيناش دابا انا ليها، حيت ما عارفينش، ما تقدرش تعرف شنو غادي. bien sûr، bien. انت في واحد البلاد ما كتعرفش، في واحد السطاد ما عندكش الحق تكون في هذيك السطاد. اه، مصيبة كحله. مصيبه، ولكن كان داز صراحه، دزت الوقت ليها واعر في الارجنتين، كان داكشي واعر. c'est vrai qu'ils sont، bon après c'est des stéréotypes شي تيقولوا عليهم، ولكن بحال شوية hautains les Argentins شويه. hautains. ياك. على قبل لا Par rapport l'Amérique latine. Voilà. حيت كيصحاب لهم زعما هما اوروبا ديال. هما c'est vrai que statistiquement كيقراو بزاف، الشعب اللي تيقرا بزاف و ranked parmi les pays اللي هذا، surtout في l'Amérique latine. mais اللي كنسمع، انا تنسمع بانه شوية زعما تيقول لك حنا كيقولوا، أنا ما on n'est حسيتش pas بها. الشيلي، on n'est pas الباراغواي، on n'est pas l'Uruguay. ما حسيتش بها صراحه، c'est الناس زوينين ظريفين، ماكله واعره. ماكله بنينه. واو. خديتي شي bœuf؟ اي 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 اي. طيح عليها على الضبعه. عرفتي انا عمري ما خرجت وعارف كلشي. هو خرج، انا بغيت نخرج. عمرتي مشيتي الارجنتين؟ عمري ما مشيت l'Amérique latine. l'Amérique latine. Jamais. واعر، j'adore انا la Jamais. partie ديال العالم فيهم sangre caliente. Si pero Si pero. Le sang chaud. Exactement, le sang chaud. Le sang chaud. Le sang. ها ولا كيدير لنا dad jokes، sang chaud، chaud pas chaud، froid. Voilà. هكاك، قول لي. Chaud, pas chaud, froid, on se dit. Jean-Claude Bon, Van Damme. c'est pas grave, hein. C'était bien bon, cette petite tomate. Elle est bonjour, bonsoir, on se tutoie tout à l'heure. Ouais. بغيتي الدخاني شباكيه صحيه. Ah, cool. Donc, نحبسوا علينا شوية الملح. لا لا. لا لا، tu as raison, tu as raison. ولا بغيتي حتى نمشي. Tu as raison, أنا ساليت الملح. او. Officiellement. لا ما كملتيش، كمل. والله حتى officiellement. انت كيفاش Bien. Officiellement؟ والله je suis bien. كيفاش t'es bien؟ ما كايناش هذيك t'es bien. عرفتي؟ خذ ليك. حيت cool. Cool. حيت غنمشي نتريني من بعد ان شاء الله. غتمشي بحول ترين ان شاء الله. آه. ايوا l'entraînement. آه، بارك عليا. ايوا اذا والله. دوق ليا. ياك، merci beaucoup. دوق ليا. نحيد هادي. حيد هذيك. انت راه ما كنعرفوش لا شي اخي، ما مباراه تجي عندنا تكون عندنا لعيبة وحده وكل شي ياخذ فيها، وانت تدير لنا هادي في هادي. تفصيل كبير في تفصيل صغير. راه الزلافه تتهزها تجيبها لعندك، ما كاينش هادشي ديال. هكا مزيانه. هكا مزيانه. دابا هاك دوق ليا. ها قول لي شنو. الشباكيه دايرة بفرينه اللوز. Donc هادي تكون صحيه. صحيه. انت اللي ياك؟ نويتي هاد الشباكيه. خذ هذه حتى هي، هذه واعره، هذه deux différents، هذه واعرة غتعجبك، ياك؟ بسم الله. سير اش بغيتي تزيد دوق، سير دوق ليا بعدا هاد اللعيبات المغربيين بعدا، هادو ماشي اللبنانيين. راه toutes deux مخرقه، غير هي صحيه. شتي؟ لا. ياك؟ مخيرة. الناس كيسحاب لهم داكشي كيجي خيب. مخرقه، الذوق، المذاق مخرقه. مخرقه والله الا تا ها. هيا. هادي حتى هي. انا لا هضرت بشي حاجة د الماكلة راك عارفني كنطيب مزيان، كنطيب البلدي. كطيب بلدي. شنو هو احسن plat اللي درتي؟ اللي نصرى عليك الدجاج ديال العراسات. الدجاج ديال العراس. دجاج مدغمر. كنت داير في انستغرام، كنت داير les recettes نخليهم à la une. قلت دابا كدير l'humour، دير les recettes، تقربيق هذا شنو هو هادشي؟ حيد عليا. عاد نعاود نرجع، راه y a pas mal de gens اللي كانوا متبعيني، كانوا شوف، ils étaient des followers de malades، des fans de malades، تيقول تنتسناو كل حد حيت باش je faisais une centaine de stories، étape par étape، étape par étape، بالضحك. مزيانه. بالضحك والطنز، بالضحك والطنز. voilà، كتخشي la touche ديالك. بسطيله د الحوت، الدجاج مدغمر، الحوته معمره، الزعلوك، تكتوكه، لعيبات. شيف. شيف امين. je te jure، هادشي باش نقول لك انه بنينه واعره. بنينه والله حتى بنينه. هادي باقي ما دقتها. هادي انا، هادي ma préférée. انا غادي ندوق معاك شي حاجة ما عمرني دقتها. لا، هادي بقلاوه. بقلاوه، وكاينه الكنافه. كنافه. كنافه معمره بالفرماج. كنافه كتجيبي الله بحال تقدر تكون السمية ديال المراة قديمه، كنافه. كنافه. كثيره، ساكنه في مدينة قديمة ديال تطوان، لا كنافه. دوقه ديك الكنافه هذه. let's go. الكنافه راه خصها تكون سخونة باش يجي داك هذا معلق. نسخنوه. ماشي مشكل، لا هو جات تسخن. لا هو الله يهديك اصاحبي. ما بغاش، هو اللي ما بغاش، انا بغيت نسخنها. جلس شنو تسخنها. ما بغاش. غنوريك. غندوقوا هاد. نقولوا بسم الله. بسم الله، نسخنوها. اش بالك سخن نصك. غندوقوا هادشي. بسم الله. هذاك الماء الزهر اللي تيكون من الفوق وشوية العسل وهذاك يبس. هذاك هو هذاك اللي كان محطوط ليا. ما عرفتيش؟ لا، انا شي حاجه. شي حاجة liquide، ما عرفتيش شنو هو، رميتيه. لا كاين. وجيب لنا نعشقو، عطينا التليفون، هذا راه ماشي كنافه يا ديود. هو هذا. هو هذاك، الله يرضي عليك، وهذا فهمتي l'affaire. وفيه شوية ديال الجيلاتين باش تيجيب هاد la texture بحال هكا. يلا بيلي يا اخي، ما مبافيتش. ردني من بافات. يلا غير ما مبافات. ودابا اش كاين اخر؟ دابا عاوتاني ما تذوقش، كاين وحده اخرى. صراحة جات زوينه، اي هاي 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 هاي، جات واعرة دابا هادي. بنينه هكا. بنينه. Ça a tout changé. واش كتعرف كيفاش كنقولوا؟ دابا خصك تقول لي what's the name of the type of cheese that's not yours؟ nacho cheese. Merde. Merde, oui. Nacho cheese. nacho cheese. Nacho cheese. It's nacho cheese. دابا قول لي واحد ال dad joke. قول لي. كانت عندك une émission كتقول Yeah. راحتي كملت معكم l'anglais. Yeah. Yeah, I mean راحتي كاملين نبداو معاك. كانت عندنا ضحك تخسر pendant ضحك تخسر. pendant 4 ans. You laugh، you lose. La traduction littérale. You laugh، you lose. غادي نديرو un jeu. مزيان. غادي نعطيك 3 chances، 3 blagues. La première نقدر نكري معاك. ها. الا ضحكت واحد من دوك الثلاثه، واحد من الناس اللي غادي كومونتيو ديك la blague بالضبط، غادي ندور به كازا كاملة بالفان اللي كنصوب دابا. واحد من انا خصني نضحكك. انت خاصك تضحكني. صافي، هضر بهم كاملين ضوي، تخاف. عندك ثلاثه، انا غادي نكون sérieux. اشنو هو اول ingrédient كنديرو في الطاجين؟ premier ingrédient اللي كيدار في الطاجين؟ الزيت. الزيت، très bien. علاش؟ حيت كيجي مزيت. حيت ليدام d'abord. دابا ما بغيتش نضحك ولكن راسك ضحكتني. قولي راسك ضحكاتني. ها واحد دابا كومونتيو ليدام d'abord، ياك؟ ليدام، عقل عليها، تيقول لك ليدام. غسل عليا هاد ليدام. ليدام هو ملي كيبقى داك بحال دابا ديك اللعيبة الاخرى اللي غادي ال saucisse تطلق ليدام هذاك. داك الزيت الاخر اللي برافو عليك. هذاك كومونتيو ليدام. واحد منكم غادي نخسر، غادي ندور معاه كازا كاملة في الفام ملي غادي يكمل ان شاء الله وملي غادي نرجع من السفر. سير الثانيه. ودابا خصني نشوفك شي وحدين باينين. قالت لي جوج. خصني نشوف شي وحدين باينين. دابا ليدام ما عرفتيهاش. اشنو هي المأكوله المفضلة عند الكوافور؟ المأكوله المفضلة عند الكوافور؟ plat préféré عند الكوافور. ما عرفتش. les pâtes، les pâtes زعما. très bien. غنعطيك الثالثه. راه هو اللي غادي يربحكم. دابا خصني دابا على حسابه. الاول ربح، ثاني دابا مشكله، غنقول ليه شي وحدين ما غيعرفش، خصني نشوف ليه شي وحدين باينين واللي باينين لقيتها. مرحبا. كي كيجلسوا ياك les ambulanciers مع بعضياتهم؟ كي كيجلسوا جالسين. Les ambulanciers كي كيجلسوا؟ L'ambiance. Non، تيجلسوا en tête à tête، tête à tête. ها انتم جوج، غادي نختار جوج منكم. هذيك دابا خصني اش غادي commenter دابا؟ Commenter tête à tête. الاولى اللي دام. Tête à tête الاولى. اللي دام، الثانية tête à الثانية tête. Tête à tête. Commentez، اللي ربح غادي يختار جوج منكم، ندورو انا وياكم في كازا بالفان ان شاء الله. برافو عليك، والله الا برافو عليك. ياك. Tête à tête هذيك كتبقى عندي. هذه هذه الاولى هيدا، هذه كتبقى عندي. صافي. انا شفت وحده Dis-moi. قلتيها. شي dad joke. شي dad joke قلتيها récemment، قلتيها في انستغرام ديالك، يلاه شفتها انا اليوم. قلتي لعبيد، قلتي ليه دابا شاكيرا. انا ضحكتها بزاف. علاش عزيز عليها الحليب؟ علاش عزيز على حيت لولي لولي لولي. هذيك بزاف. كي جاك العربيه؟ كي جاك العربيه؟ والله الا برافو عليك. طلق عليك. والله. داك العام. شوف، شتي انت، شي هاد العفريت هذا ultra hyper intelligent، مسخوط مسخوط، واحد المسخوط، واحد العفريت، واحد العفريت عرف la matrice، فهمها هو، فهمها ورجع للور. الا بغيتو غير هادشي، هاكو هادشي، هاكو اللي بغيتو. عرفتي كون كان شي واحد اخر كياخذ au premier degré داكشي، les remarques وداكشي، كون ما تسطا. اه تسطيت. كون تسطا. والله الا. والله الا كون تسطا بالله، والله الا برافو عليك، برافو عليك، برافو عليك، je te jure. بغيتك تعطي la même femme conseil de vie ولا conseil professionnel ولا conseil اللي انت تقدر تعطي للناس باش ينجحوا في حياتهم. عرفتي راه c'est ce que je disais tout à l'heure، ديك الهضرة ديال ملي كتكون sur le bon chemin، شي واحد كيطلبك على شي conseil ولا هذا، ديما تنشوف بحال قلتي les mêmes speechs، work hard، دير لعيبه. Moi j'essaie de trouver un truc plus pertinent، plus ملموس، فهمتيني؟ شي حاجة ملموسه. والحمد لله je vois ça في هاد la génération الجايه، هادو les jeunes ديال دابا، ملي وليت كنهضر بحال با اللي كيبان لك واحد التاثير، واخا ما يشدوش مزيان، المهم تيديروه. ولات l'hygiène de vie حيت هي la base. كذب عليك كذاب، تكون فاش ما بغيتي تكون، في اي domaine بغيتي تكون، الا ما مقادش l'hygiène de vie ديالك راه impossible تكون productif. الانسان يديها في صحته هي الاولى. في راسك اول مرة كنسمعها، pour moi un des meilleurs conseils، والله انا كنقولها لك بحال هكا حيت راه بصح. متفق معايا. ملي كديها في صحتك كلشي غادي مزيان. صحتك. ملي كديها في صحتك. ويلي ويلي، هاد صحتك كدير عاوتاني في انستغرام. ملي كديها في صحتك كتولي واعر في forme ديالك. في صحتك، ملي كديها في صحتك بحال اللي كنقولوا C'est un investissement. C'est un investissement. Your own body is the only place you have to live in. Ah, bien خاصك sûr. You need to take care of it. Et tu vas voir، تنعس مزيان، تكون plus lucide، تكون plus productif، يجيوك افكار زوينه، ما تبقاش سالب في التفكير ديالك، ايجابيات في الحياه، يولي كيبان لك les petits plaisirs de la vie. كتولي هذوك les petits plaisirs de la vie، en fait راه حتى كدير توصل ل un certain âge عاد كتفهم ان هذيك هي الحياه، هذيك هي الحياه. Oui. دابا زعما parlons un peu sérieusement، هاد l'engouement اللي واقع ديال Maroco، مغرب كذا، هذا راه واخا تكون ماشي في Maroco، واخا تكون VIP ديال Maroco، si tu n'apprécies pas هاد الجليسات الصغار، الوقت مع les amis اللي كدير un petit café في la terrasse، راه تفاحة تفاحة. تفاحه، oui. دابا شوية وجايين لك الخوا في la terrasse، دابا شي شوية يجوا. نهار شفت كناكل التفاحة ديالي، عرفتي درت لداك التليفون merde merde، فهم فهم merde. هاد اللعيبات الصغار قسما بالله الا هما الحياه. Avoir une conjointe ولا un partenaire ولا هذا في حياتك اللي كيفهمك، نجحتي في حياتك، نجحتي في حياتك. انا بالنسبة لي هادشي هو المهم. الا بغينا نهضروا على الخدمة بال détail، si tu es dans un endroit، انت في واحد البلاصة ما حاسش براسك مزيان، خرج. انا بالنسبة لي كتبان لي très simple هذيك، très simple، ماشي très simple à dire، كاين effectuer ولا C'est dur à faire. C'est dur à واحد faire. ال salaire عندك. الله يرضي عليك. عندك. انا هاد le débat هذا تيبقى ديال عندي les engagements. عندي، الا عندك des engagements تقريبا، ماشي نقول لك خلي l'engagement ديالك. Bien sûr. ولكن تحاول ما لقى ليها شي حل باش- لقى ليها شي حل، فهمتي؟ الا كنتي باقي jeune، باقي ما تبعك والو، باقي هذا، راه قلت لك انا في ال parcours ديالي راه صافي حسيت براسي ما عنديش مع داكشي، بدلت. حسيت براسي مادام صافي مشيت انا كاع. وتنقولها عاوتاني encore une fois، هاد les jeunes ديال دابا فهموا هاد اللعيبه، ما بقاش ديك la mentalité ديال خاصني نقرا 5 سنين باش ناس. دوزنا حنا دوزو les parents ديالنا ديال le diplôme égal succès، le diplôme خاصك تقرا. Tu vois، دابا des gens aujourd'hui اللي ما مشاوش للمدرسة ولا ما كملوش ال cursus ديالهم ولكن ناجحين قراو. في حياتهم. ناجحين في حياتهم. شنو هي قراو؟ قراو c'est-à-dire بحثوا على راسهم. اييه، حتى انا مأكد معك، انا بحالك. انت متفق كاين معاك. شي ناس كيعجبهم القرايه، كيعجبهم القراية طوال. هذوك الا بغيتي طبيب حاجة اخرى. خاص لا، هذوك ما نهضروش عليهم. كاينين هذوك كل واحد اللي كيتبع un cursus على وداش تيعجبو القرايه، ولكن كطيح بزاف د les cas تيقول لك انا خويا تندير ماستر كندير باش القراية باش نخدم. voilà، alors هذيك ما بقاتش. Non. ما بقاتش. De nos jours c'est fini. C'est vrai. C'est fini. Si tu es libre، ما مشدود بكريديات، ما مشدود بهذا، خويا بقى تحس براسك من هنا خرج من هنا، هذيك خرج من هنا. العذاب، انا نقول لك من دابا ما كاينش داكشي ديال ça va bien se passer. تعذب. عذاب. أيوة. تعذب، ولكن اخويا اللهم نتعذب 2 3 ans ولا نتعذب، ça peut être même moins، ومن بعد نحس براسي في un environnement مزيان positif وعقلي زوين هذا، ولا نبقى حتى انا ونضرب 30 عام في ال service. والحاجة الوحيدة اللي كتسول اي واحد ملي تيجي يموت، اشنو le regret اللي عندك؟ تيقول لك انا ملي كنت صغير كنت باغي ندير هادي وما درتهاش. ما كيبقى le regret على حتى شي حاجه. Bien sûr، religieusement c'est autre chose، ديك الساعة c'est ta vie، كل ولا religion ديالو، كل وال belief ديالو، كل المعتقدات ديالو. Mais تنهضروا زعما sur le plan على professionnel ديال الحياة ولا هذا، تيقول لك ندمت ما درتش هاد اللعيبه. وهذاك الندم، c'est-à-dire tu es passé à côté d'une vie. Exactement. وما تنساوش واحد القضيه، ما حدك jeune وعايش حياتك، راه ما كاينش ديك القضية ديال راه عايش حياتك pleinement و pleinement. راه حنا قد هكايا في واحد l'univers infini، قد هكا. ما ديها في هضره بنادم، ما ديها في هذا. راه parfois même انت كتكون عندك une vision و les parents عندهم une vision، وانت اللي هذيك راه حياتك، انت اللي فاهم ان ديك الطريق هي اللي غادا. هما par manque d'expérience ولا par divergence في les visions كتبان لهم لا، خصك دير هاد اللعيبه. راه ما الا ما درتيهاش ما كتسماش لا مسخوط الوالدين. Attention، parce que انت اللي عارف. Il faut aller leur parler et leur expliquer: مي، با، انا فهمتكم باغي ليا الخير، وانا فهمتكم وبان لكم الخير في هاد الطريقة هادي، ولكن de nos jours c'est différent. ملي كتجي تشوف كتقارن هادي واحد deux générations، c'est-à-dire nos parents، c'était quoi؟ C'était القراية و la continuité logique، la suite logique des événements هو الزواج. Même كيتزوجوا بالزربه. بالزربه وبكري. كاين باش يخرجوا من داك الدار المشاكل ديالها كيخصو يدير حتى هو الدار ديالو، فهمتي؟ وديك الساعة y avait pas beaucoup d'études. اللي قاري ديك الساعة licence راه الحماق ديال ما شنو. هذا peut-être هو ال conseil: sleep well، eat well، تريني مع راسك، صحابك، le cercle social مهم مهم. يكون عندك شي ربعه بحال مامبا في شي ربعه بحال هادو، نعس على جنب الراحة معلم. دوزنا واحد الوقت واعر الصراحه. والله merci beaucoup pour l'invitation. الله يحفظك، والله العظيم. نتمنى عجبكم هذه الحلقة هذه. ان شاء الله. هضرنا وقلنا بزاف الحوايج زوينين. ما كليناش بقلاوه، باقي ما كلينا بقلاوه. اه باي، هاك هاك هاك. راه ليا اخويا. سير سير اخوك. نحليو اخويا، بسم الله. هاك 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 هاك. تا يلا، حتى انا غادي ناخذ معك. سير سير، ذوق ليا. واعره، ترى باغ قالت لك واعره. شو نتمنى عجبكم هذه الحلقة هذه. Don't forget to like، subscribe and turn on the notification button. وشوف، ما تزابيوش.